بس مو ولد صعدته العصر. اي وياي ولد ابن اخوي. اكو بوشك هيك دهن شي من المحرك هاي حبيت المحرك وجيت. بس مو شغل ساج دعبه هيدي معود يحضرون الفيديو. إيه. مطر، اي ما بيها مجال لا ساج دعبد ولا غيرها. يقول له حشك مطر صيف، هسه هذا مثل مطر الصيف مو قوي، هو احنا ما عندنا شتاء. يا الله، عرضت الفيديو وحضروا ولا منعوه الا سووا صامت. اي حتى صوت غيره. يا بس شطونهم اغاني تعبانة، هم يحضرون اذا حط غير اغنية هم يحضروها. انت بعد اختار عندنا زاجر بعد تيك توك غير. إيه، لا يوتيوب انا. هاي شو محركنا سوزوكي، هذا سوزوكي محرك قوي ما شاء الله، نشاط يدفع البلم بقوة. امطار طبعا، جو مطر، ما ادري اذا كانت الصورة واضحة. جاي يصور اجواء مطرية. ها راح هذا ال steering و gear مدري كليش، ما ادري شنو عالقة. يلا حررنا الزورق، هسه راح ننطلق ان شاء الله. يا الله، يا الله. رجعنا بك. هاي الانطلاقة الزينة، الانطلاقة الزينة. كملي هذا، كملي. متنزه ما كملوا بعد؟ بعد 14 ان شاء الله يكمل ان شاء الله. بس احنا جاينا شهر رمضان ورا صيف، بعد السفرات تصير قليلة. هذا دجلة، هذا دجلة، دجلة الخير. وذاك من هناك الفرات يصير على اليمين، وهذا شط العرب، ملتقى النهرين. وهذا كورنيش، هذا كورنيش. وهذا علم العراق يرفرف في ملتقى دجلة والفرات، ملتقى النهرين. هذا الفرات، بس الصورة واضحة، بس الصورة واضحة. دجلة، دجلة، وهذا الفرات، شط العرب، وهذا رحال الجنوب. ذاك الفيديو سدوا الصوت، صار صامت مع الأسف، خربت علينا سايز عبيد. هسه حتى موسيقى ماكو، حتى سماعة ماكو. هناك كانت السماعة، هناك سماعة خربت علي سايز عبيد. أغنية الشيشة، كسرت الشيشة، أسمع صوت استكاين شوين الشاي، طلعت من وراها حضروا الفيديو. الأجواء أجواء مطرية رائعة. شط العرب، هذا شط العرب. أتقدم للأمام، هذا مقدمة الزورق، طائر النورس. هنا واضحة الصورة بالنسبة للشط، نهر دجلة ونهر الفرات. هذا الفرات، هذا الفرات، هذا دجلة، هذا دجلة، هذا دجلة. دجلة أغزر ماء وأكثر سرعة، الفرات أقل، بس هنا يصير سوية خلطا. هنا أيضا منتجعات، مدينة ألعاب، منتجعات. سيارة زورق صاير. هاي الصورة واضحة، دجلة والفرات. ما أدري إذا العدسة بيها ماي أو لا بالمطر. إن شاء الله التصوير واضح، يكون واضح جيد. هاي السفرة الثانية لي. هذا الفرات، احنا ناصرية على الفرات، صاحبنا الفرات. هذه طيور اللقلق او شيء، شو اسمه. اجواء جميلة جدا، لكن هي على الدراجين خطرة، بالنسبة للدراجة خطرة. ان شاء الله وصلنا بسلامة ناصرية. جسر دور هذاك concrete، وبعد اكو جسر concrete قدامه دولي. هذا دجلة، شط العرب، شي نهاية الزورق. قرنة جميلة. ما تقول الصياد. اي شوي خلينا نصور. كيفك انت؟ صيادين ذولا، صيادين على ضفة نهر دجلة، صيادين ذولا. أجواء ولا أروع. والآن نرسو على ضفة نهر دجلة. كانت جولة سريعة نهر دجلة، الموقع ملتقى دجلة والفرات، القرنة، قضاء القرنة، التابع للبصرة، محافظة البصرة. وهذا الرسوم. تسلم. هاي ما عليه شيء من دفع هيجي. شلون؟ صخر هذا. يجي، ما اقول ليش ما تحطون تايرات؟ اسبوعين ومصعد على القاع بلش. ليش ما تحطون تايرات شيء؟ اذا نزل الماء يبعد الزورق. يعني نسوي لكم مرصد دولي. يعني انت اعتمدنا عليهم. ينزل الماء معناته انتم مدوا جزر. اي مدوا جزر، هسه شوي راح ينزل كله. الظهر ينزل. إيه. والصبح يصعد، بالليل يصعد. مو هيك طريقتي؟ لا كل 6 ساعات. مدة 6 ساعات، مدة 6 ساعات جزر. اي تتاثرون بالخليج، حركة الخليج. اي هاي خوش معلومة. مدوا جزر.